خير المجتمع، سلام الله عليكم. الراس الاخضر ما بغاش يطيب والو، عياهم يحرقوه، شعلوا ليه الفقيرة صاحبي، شعلوا ليه الفقيرة، شعلوا ليه العافية جهنم، زيدوا ليه البوطه، المهم طيبوها صاحبي باي طريقه طيبوه. ايوا انتم هذا الراس الاخضر دائما يبقى عندكم عقده. التاريخ ديال المواجهات واجهناه شي 4 المرات، تعادلنا معاه 1-1 في 2013 كاس افريقيا، غلبناه عاوتاني من بعد 2-0 وغلبناه 1-0 بالدراع. اليوم تعادلنا معاه، يعني فوزنا عليه 2 المرات وتعادلنا معاه مرة 2 المرات. يعني على هذا الراس الاخضر ياك هو مجرد راس. ايوا طيبوها صاحبي، شحروه، شعلوا له البوطه صاحبي، شعلوا له البوطه والفقيره وهو طاب. نتوما عندكم اللاعبين، احسن لاعبين في العالم، عندكم نجوم، عندكم النجوم صاحبي، راه عندكم من احسن اللاعبين في العالم واحسن الحراس في العالم. ما تقوليش انا هذه مباراة وديه، وها كاين شي مباراة وديه عمي، هذا راه ماتش مهم رغم انها مباراة وديه، لكن كاس افريقيا في الطريق، وكاس افريقيا تلعبك مع المنتخبات الافريقية. ها لينا من الراس الاخضر، راه كاين منتخبات اللي يعني كتلعب بالقوة الجسمانية والقوه البدنية ديالها. راكم عارفين افريقيا، رغم انه صحيح انه الكره الافريقية قطعت اشواط، لكن كتبقى الكره الافريقية، وافريقيا هي افريقيا. ايوا تبارك الله، واحد في 5 متر و5 متر و50 وبالعرض فيه شي مترو، يعني غادي تلعب معاه بهذه الطريقة هذه يا عمي ديالي، غتجي من الدور الاول. ايوا لا ما تقولوا لينا زعما مباراة اعدادية ولا مباراة وديه، هذه راه مباراة مهمة. من هو ديك النهار بعدا وليد الركراكي قال بيدو، قال لك اسيدي حنايا ما كنستصغروش من الفريق، حنا اي فريق كنحسبوه قوي، واي فريق خصنا نحترموه، نحترموا فريق الخصم. لكن هنايا كيبان لي ماشي احترمتوه صافي، هنايا يعني تبارك الله درتو له هكا، قلت له حنايا على الراس والعين، امرك السي الراس الاخضر، حنا ما نطيبوكش والله ما نطيبوك، حشومه ما ناكلوك، هكا عملتو اليوم. زعما الصراحة حشومه. البارح الوداد خسرت اللقب في وسط بلادها، اليوم كذلك يعني مازالين فينا ديك الجرح ديال البارح، كملتو علينا اليوم رغم انها مباراة وديه، لكن هذا ما كيبشرش بالخير. السي وليد الله يرحم الوالدين، ما فينا ما يتحشم عاوتاني. راه اليوم فكرتونا ديك اللعب ديال شحال هادي، شوية كنا نقولوا عادت حليمة الى عادتها القديمة. اليوم ما فين التيكي تاكا، وفين اليوم شفنا شي كرات قصيرة كتضيع بسهولة، اللعابه كيرجعوا الكره لبعضهم كيتلفوا، هذيك التمريرات كتكون ما وصلاش اللاعبين كيضيعوا الكره. اليوم الراس الاخضر لو كان شي فريق اخر كان يملي لنا بواحد 2 ولا 3 الكوان. وحتى الغياب ديال سايس سايس راه الدور ديالو مهم، القائد الكابيتانو في المنتخب الوطني المغربي، داخل رقعه الميدان كيعطي واحد الشحنة ايجابية. يعني سايس صراحة الله الوجود ديالو مهم داخل المنتخب الوطني المغربي، رغم انه زياش حتى هو يعني ذو خبره تبارك الله ولاعب في المستوى، لكن القائد سايس كيبقى ما كاينش اللي يعوضو داخل المنتخب الوطني المغربي. في الوسط دائما باقي عندنا المشكل ديال الوسط، مازال عندنا المشكل ديال الوسط. اليوم لوزا دار الغلط، لوزا اليوم دار الغلط، سي زياش دار الغلط، سي مزراوي دار الغلط، بمعنى هادو الانانية، انانية لعبات اليوم، كانت الانانية وارضاء الخواطر، وارضاء الخواطر. السي وليد الركراكي جاب حمد الله، حمد الله كيتسمى يعني عرفوا انه جراو عليهم الفريق ديالو، وعارفين انه واخدين عليه واحد الصورة ماشي حتى لتما المغاربة، بحكم انه ضيع فرص يعني سانحه لتسجيل كاس العالم، وراكم عارفين بغى يحسن له ويلمع على الصورة ديالو امام الجمهور المغربي. ايوا السي وليد شنقول لك بالنسبة لجبر الخواطر شي حاجة مزيانه، ولكن ماشي في كره القدم. جبر الخواطر العيد هذا الانسان يشوف كيفاش يعمل، يشري شي 100 حولي للناس اللي مساكن اللي ما عيدوش، يشري الحواله للناس ويدير الخير في الناس مساكن. راكم عارفين كيفاش كيتجبروا الخواطر، ولكن ماشي في العاطفة. في كره القدم ما كايناش عمي ديالي، كره القدم راه كتمثل الوطن ديالك وكتمثل البلاد، ما فيهاش العاطفة. وحذاري ثم حذاري ثم حذاري، ما تفكروناش في الايام الخوالي، الله يجازيكم بخير. راه اليوم اللعب ماشي حتى لتما عمي ديالي، شويتوها فهمتني. نجي الصباح نشتي نتراجع شن الهدف مياني شن حاجات كني وكتسمى سخاوه ديالني، طاحنا غير الشبكة وشات. تشمات تيشمتي يوجدي الجنة. ايوا ما يسمى ذا يثما قلنا قاكني وذني خير المجتمع، تهلاو لي فراسكم. مباراة للنسيان نساوها نساوها نساوها، حنا دايما كنساو، الحمد لله على نعمة النسيان. ايوا بارطاجيو شوية اخوتي، بارطاجيو.